السلام حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بغيت غير نقول لكم راه واخا ولد دوار الضبابه سينا ليا تاني، ولكن عندي القناة ديالي احتياطيه. كنتمنى منكم تساعدوا معايا وديروا ال abonner، لان المهمة ديالي انا عاد بدا معاه، وراه باين الطرح سخن عليه الحمد لله. لانني راه واخا كتشوفوني انا كنهضر هنا راه كنخدم حتى من سميتو، عندي اتصالات. راه الحفل ديال بروكسل راه كينتقم مني من الحفل ديال بروكسل، لان شي ناس مهمين كان خص دبلوماسيين كان خاصهم يكونوا تماك، وبغى ثاني باش يتشعلق فيهم. ولكن الحمد لله جلست موراه وبالاتصالات حتى دوك الناس ما توسخوش في داك القفطان ديال العار. الحمد لله يا ربي، لان حنا بغينا حنا ما يجيش اي مسخ ويشوه لينا البلاد ديالنا، و surtout هو حنا عارفين المقصود ديالو وعلاش المؤامرة فين اللي كيتامر فيها على البلاد، لا مع الخونة الوطن ولا مع الكبران ديال فرنسا. هو بالاول هو تشويه سمعه المراة المغربية، تشويه هو لا داكشي ديال الدنيا دايرو غير هكا داير سميتو، mais هو vraiment مداير c'est vrai مخلص على دنيا باطمه. هادشي ما غاديش نقولوا لا، ولكن بدا كيشوه فيها من تما عرفوه راه قليل الحياة، بلا راه ما عنده لا فصل ولا سميتو، بلا قطاطعي ديال الخلا. قالوا علاش هذا هو المناسب لتشويه المراة المغربية والمغرب وامارات المؤمنين. وراكم غاش نعاود لكم، راكم شفتوا كلشي بعينيكم، المراة المغربية بالساحره وبهادي وبهادي. المهم ما علينا، شو غادي نستمروا. وانا حالفه، انا قلت لكم حليت القناة نهار الاول على مسبتو وساستمر. دابا غير خصكم تعاونوني عافاكم اخوتي، وعارفاكم راني عزيزه عليكم. شات les messages اليوم، التليفونات ما زكاش، الانستغرام شي ناس مساكن ما نعرفهمش دخلوا صيفطوا ليا. صراحة والله j'étais tellement touchée. واخا انا ماشي النوع اللي غنقول لا راني عييت بغيت نوقف وهذا وهذا، انا non، انا je suis combattante et je suis fière. ودخلت لهذا الشيء وعارفه علاش دخلت، والحمد لله. وهو راه عارف وصلوا السخون، لانني حرمت عليه مع كان عوال على من بروكسل يمشي للمغرب. الحمد لله الصوت تسمع، سوا ديالي انا سوا ديال ناس اخرين. المهم انا من جهتي انا خدامه مع السفارة كنتصل، وراه قلت لكم الحفلة ديال بروكسل كانوا دبلوماسيين غادي يكونوا فيها وما مشاوش، وهذه نقدر نقول راجعه ليا انا 100%. وغادي نبقى وراه وراه وراه، ونبعد كاع الناس اللي كيسومبوليو البلاد، اللي symbole ديال البلاد في الدبلوماسية وداك الشيء، باش ما يمشيش يتخشش فيهم كي كيدير بالرايه غادي طاير ويتخبى لنا مورايا المغربية. فين ما كان شي زغاريت، فين ما كان شي حفلة، غينوض يسب المغرب وينوض ويبغي يمسح الوسخ ديالو ويمشي يجري فين ما كاينه الراية المغربية ولا القفطان ولا داكشي، يمشي باش يمسح داكشي ديالو. حنا عارفين المعفون الاخر يبعدنا من داكشي ديالنا، يخرج ليها نيشان. OK خوتي، كنعاود نطلبكم دخلوا للقناة ديالي، القناة الاحتياطيه ما شاء الله. غير نتوما اللي عندي راه الا دخلتوا ليها وداكشي راه زعما c'est ça va me faire plaisir. وعلى ما تطلق ليا القناة الاخرى اللي اصلا كندير فيها اللايفات، ماشي دابا ولفت معكم اللايفات، c'est ça aussi. وما غادي نطلق فيها فيديو كل نهار ولا هذا ولا تا جوج، mais quand même هذيك ولفت صافي، مع خدمت عليها حتى وليت في اللايفات وانا كيعجبني نشوف الناس. voyez راه اكيد غتكونوا شفتوا ال caractère ديالي كيفاش داير، كيعجبني التفاعل مع الناس وندير. OK خوتي، merci beaucoup. هاني غنبارطاجيه دروك حتى في الانستغرام، عافاكم ودخلوا تابوناو في هذه القناة ديال غزاله لوكس canal. OK allez bye bye عليكم، merci beaucoup.